كيكة كبيرة بطحين الكمية الحصة، الطحين العادي مال الخبز. أضيف 4 بيضات، أضيف ظرف فانيلا، نص كوب زيت، كوب شكر، خاشوقتين خل التفاح، كوب حليب. أضيفهن هنا بالخلاط، أشغل عليهن الخلاط فد دقيقة. هسه راح أضيف الطحين، هذا هو الكوب. ثاني كوب، أضيف كوب ماي، هذا الكوب الثالث مال الطحين أضيفه بالتدريج. ما عندي ظرفين بيكنج باودر أضيفه. أدهن الصينية بالراشي، أخلي الخليط بالصينية وأخليه بالفرن على درجة حرارة 200. خليتها بسرعة استوت هيج ساعة، أقل الساعة واستوت. هاي منفشة تنفش، كيكة كبيرة عائلية.